السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى بسهل ورخيص وبنين. اليوم غادي نديرو واحد الكيكة بالذرة. نمروا المقادير. عندنا 4 ديال البيضات، عندنا 2 كيسان ديال الدقيق ديال الذرة، عندنا كاس ديال الدقيق الابيض، عندنا نص كاس ديال الحليب، عندنا كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، شويه ديال السكر فاني، عندنا شويه ديال القشره ديال الليمون او ديال الحامض، عندنا 2 ديال الخمارات ديال 7 غرام او وحده ديال 15 غرام، عندنا واحد القبيصه د الملح. نمروا لطريقه التحضير. بسم الله. غنبداو. درنا البيض، غادي نخدموا شويه الماكينه، ماشي بالضروره تكون عندك الماكينه باش تخدمي بها، تقدري تخدمي غير بيدك. نديروا هذيك القبصه ديال الملح، نخويو الزيت شويه بشويه، دابا نخويو الحليب، نديرو شويه د الفاني، نبداو نخويو الدقيق شويه بشويه. في نفس الوقت نديرو الخماره، نديرو الدقيق الابيض، وفي الاخير نديرو الزيت هذاك القشور تاع الليمون. من بعد ما خوينا الخليط في هذا المول هذا، غادي ندخلوه على درجه حراره 180 لمده 25 حتى 35 دقيقه على حسب الفران ديال كل واحد. واذا كان الفران ديال الغاز، من الاحسن اننا نشعلو غير لتحت، ما نشعلوش الفوق. هذا هو الكيك ديال الذره ديالنا البنات من بعد ما خرجناه من الفران. نتمنى يعجبكم، جربوه ما غاديش تندموا، بصراحه رائع. انا من الفوق درت ليه شويه ديال المربى ديال الجزر، نتوما تقدروا ديروا ليه اي مربى، ديروا ليه الكوك، ديروا اي حاجه. انا درت شويه ديال اللوز مهرمش ودرت الكونفيتور ديال الجزر. نتمنى يعجبكم، وما تبخلوش عليا بالردود ديالكم وبالتعاليق ديالكم، وما تنساوش الخيرات في القناه ديالي.